عندنا ناس يمرون في بلاءات معينة في حياتهم، الله يقول له اصبر اصبر، تيجي ساعة أنطيك عطاء أمليك رضا، بس اصبر، لا تجزع، لا تنكسر. كأنما الله يهمس بإذن هذا المبتلى يقول له اصبر فلان، وعزتي وجلالي لأملأنك فرحا ذات يوم، بس اصبر ولسوف يعطيك ربك. الله، شوف العبارة ايش قد عظيمة، ولسوف يعطيك، راح اعطيك عطاء ارضيك ارضيك، مالك دخل، بس اصبر لي هالايام، اصبر لي هالشهر، اصبر لي هالسنة. الله يقول لك راح تفرج، تفرج، بس اصبر، بس راح اراضيك وارضيك. بعض الناس يزعل على الله يا اخي، يزعل على الله، قلبه يقول له ربي انت ترضى هذا اللي يصير بيه، كانما الله يقول له ولسوف اعطيك، لا تجزع، راح تجي ساعة امطر عليك مطر الفرج، امطر عليك مطر العطاء.